الله يسهل عليك. يسمى اخويا. كيدار الطاقية الزرقاء، زعما راه تابع الموساد. سير اخي الياس، واش تقول؟ الخميني 10 سنين صيفطوا فيها كاترين، واحد الدريه خدامه مع كاترين كتريح معاك في مرصف جديد هذيك، معاك شوية سردين. هاد كاترين ما نعرفش اخي الياس المالكي، ما نعرفش اخويا الياس. هاد كاترين هذه، كاترين، كاترين هي، ما عرفت هاد كاترين هذه. زيد. المخابرات ديال الموساد 10 سنين. ماشي الموساد، الموساد. سير اخي الياس، سير. هي قلت اسمن وعسل، زيد. راقبوا لهم الطرقان ديال طهران كاملين، كاميرا. ديال طهران، مطهرين هما. كيفاش ديال طهران؟ الطرقات ديال طهران كان هذاك تا هو كنتي شاد trafic، انت وليتي تقاعد المواصلات ديال طهران، انت اللي كان عندك الكاميرات كتشوف شنو واقع. زيد اخي الياس، كتشوف شنو واقع. زيد اخي الياس. ديال البلايص، السفارات، كلشي. 10 سنين. علاش ضربوا ديك الضربة وقتلوه؟ باش تعرفوا الفكره، وانا ما كنت 10 سنين هما سارحينو. هادو راه شي جن وتقحبه طاحك على الياس. انا عارف هاد الجنينات الصغيورين كيبغي يبين راه supérieur، بحال شي بلانطو ولد شي حاجه، باش كيبغي يبين انا راه معاك. اش كيدير؟ كيقول له مكرونين احتراماتي، راه الشافعي راه كيكمي الجوانات. وصلت واش كيبرم، راه حصلتوها مكروني كيبرم الشافعي. شديتو بواحد لقيتو قرب بعض البلانطوات كيتملحسوا. مكروني احتراماتي، راه الشافعي لقيتو كيبرم واحد الجوان كيشري ديال الكراج. شتي بعينك شتو راه كان كيبرم، شتو كيفرج الحشيش. شتو بحال دابا داك الديكور، شي جنين دابا كيبغي يتملحس، كيتلقاه كتسرح على الياس. خطير، خطير. يستيقوا يسحبوا راه كيقول له الصح الحقيقه.